okay okay ماشي okay. لا لا زي ما حكيت لك ما كله تمام. طيب طيب ماشي، انا ان شاء الله ربع ساعة، ربع ساعة وبكون عندك ان شاء الله. شوي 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 شوي، يلا بشوفك. ماشي. شو بدك؟ قلت لك اتصلش هون، روح اتصلش هون، روح ابعد اتصلش هون. شو هالاشكال هاي؟ روح اتصلش هون، ابعد روح. شو هالاشكال هاي؟ قرف يقرفك، روح من هون روح. قرف يقرفك، شو هالبلا هذا؟ روح، اوعى اشوفك هون من مرة، اوعى روح. شو هالاشكال هاي على هالصبح؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. الو. المصاري جايبهم 150 الف دولار معاي في الشنطة. صحيح معاي هيما. ايه وين الشنطة؟ شوي شوي وبرجع لك، شوي برجع لك. يلا بحكي معك ماشي. يلا. ايه وين المصاري؟ الشنطة وين الشنطة؟ معقول نسيتها في الدار؟ لا يا عمي أنا جبتها معي. لا إله إلا الله. أعود أرجع على الدار أشوفها. ابعد ابعد جاي هون، حل عني مش شايفك، مش فاضي لك. روح. شو هذا قلة هالذوق هاي؟